يعني ار ان زائد واحد. دونك شنو كتساوي ليا اولا زائد ار 3. هنا عندي واحد هنا 3. دونك تو سامبلومون شنو غادي تكون بيان سور ار ان زائد 2. دونك يعني وغنبقاو غاديين تو سامبلومون تنوصلوا لواحد الباقي منعدم. دونك غنوصلوا لصفر. يعني مثلا هنا ار مثلا هذه وبلا ما نديرو دونك مباشره ار ان زائد واحد غنلقاو هي كيو ان زائد 3 في ار ان زائد 2 وغنلقاو الباقي هو الصفر. دونك الباقي في هذه الحاله غنلقاو صفر. يعني غنبقى ندير هذه كتسمى القسمات المتتاليه. كتسمى القسمات المتتاليه. دونك نكتبها لكم كومسا القسمات المتتاليه. دونك فاش كنبقى ندير القسمات المتتاليه دونك في الاخير كنلقى واحد الصفر. دونك شنو هو البي جي سي دي؟ البي جي سي دي هو القاسم المشترك الاكبر ديال ا و بي هو هذا اخر باقي غير منعدم. هذا هو البي جي سي دي ديال ا و بي. علاش غنستعملو تو سامبلومون هادشي؟ تو سامبلومون لاحظوا معايا هاد اول ايكواسيون اولا اول متساوي شنو غتعطينا البي جي سي دي ديال ا و بي؟ غتعطينا هي البي جي سي دي ديال ا و ار 1. الثانيه غتعطيني البي جي سي دي ديال ا و ار 1 هو البي جي سي دي ديال ار 2. يعني هادشي كيساوي البي جي سي دي ديال ار 1 ار 2. كذلك البي جي سي دي ديال ار 1 ار 2 هو البي جي سي دي ديال ار 2 ار 3. وغنبقاو غاديين بيان سور تنوصلوا بيان سور هنا البي جي سي دي بيان سور ديال ار 1 و ار 1 بليس 1 هو بيان سور بي جي سي دي ديال ار 1 بليس 1 و ار 1 بليس 2. و بيان سور هاد ار 1 بليس 1 كتساوي بيان سور هادي. دونك بيان سور غيبقى لينا صفر. يعني هو البي جي سي دي ديال اش دو كوا دو ار 1 بليس 2 و صفر. و بيان سور فاش كي قلت لكم واحد الخاصيه في البي جي سي دي لكل اكس ينتمي الى زد ايطوال عندنا البي جي سي دي ديال اكس و صفر قلت لكم هو القيمه المطلقه ديال اكس حيت قلت لكم بيان سور اكس يقسم صفر. متفقين؟ دونك تو سامبلومون غيبقى لينا بيان سور ار ان بليس 2. اوكي يعني هو اخر باقي غير منعدم. اي بيان سور هذا راه موجب حيت بيان سور لو غيست دائما البواقي كتكون موجبه. ها هي اكبر من الصفر. اوكي يعني هي القيمه المطلقه ديال ار ان زائد 2 وهذه بيان سور راه هي ار ان زائد 2. بيان دونك هذه تو سامبلومون هذه الخوارزميه. شنو كتقول لك الخوارزميه؟ كتبها لكم بالاحمر. شوف معايا لتحديد القاسم المشترك الأكبر نقوم بالقسمات المتتالية. هذه كتسمى القسمات المتتالية. دونك يعني نقوم بالقسمات المتتالية دونك كيفاش نقولها؟ دونك لتحديد القاسم المشترك الأكبر نقوم بالقسمات المتتالية. دونك بلا ما نبقى نكتب القاسم المشترك الأكبر دونك نقول لكم بأن البي جي سي دي إذا دونك نكتبها لكم بالأزرق. هذه معايا البي جي سي دي ديال واحد جوج ديال الأعداد أ بي هو آخر باقي غير منعدم. دونك ملي يكون يبان لكم هذاك الشيء بيان سور راه كيبان على ما كنعتقد. اوكي بيان دونك نمسح هنا البرهان ونعطيكم شي مثال بيان سور باش نفهموا هاد المبرهنه اولا خوارزميه اقليس. دونك هذه بيان سور هي خوارزميه اقليس حيت لاحظتوا معايا درت لكم هاد المبرهنه هي الاولى ودونك من هاد المبرهنه بقينا كنستنتجوا يعني كنبقاو نديروا بيان سور قسمات المتتاليه. علاش في الاخير كنحصلوا على زيرو؟ ضروري خصنا نحصلوا على زيرو. علاش؟ حيت دائما الاخ يعني لو غيست ما بين صفر و ا. دونك الا كان ما بين صفر و ا
وهاد بيان سور هاد ا بيان سور لا في هاد الحاله غيكون ما بين صفر و ار 1 هنا ما بين صفر و ار 2 ما بين صفر و ار ان زائد واحد دونك اكسيتيرا. يعني غادي وكينقص، يعني تو سامبلومون هاد المثل صفر ا غادي وكنقص فيه، دونك كينقص فيه وبيان سور ار راه كينتمي لان. يعني تو سامبلومون هاد الار يعني فاش كنبقى ندير الالغوريثم دوكليد اشنو كيوقع؟ كيقول هاد الار كيقول الصفر تو سامبلومون، يعني ا كتمشي للصفر دونك ار كتمشي للصفر تو سامبلومون. متفقين؟ بيان بيان. دونك نعطي شي مثال بسيط. اوكي دونك مثال نعطي شي مثال بسيط ومن بعد نعطي شي مثال يعني اللي يكون فيه الكالكول بزاف باش نفهمو بيان سور، حيت فريمون ساهله بزاف. اوكي ساهله جدا جدا. بيان دونك باغ اكزومبل غناخد محدد بي جي سي دي، نعطي مثلا ديال 20 و 16. دونك هادي على ما كنعتقد خصني نورمالمون نلقاه 14 مي غنستعملو هادي. دونك تو سامبلومون شنو غادي ندير؟ 20 مقسومه على 16 دونك يعني هي واحد، و هنا غتعطيني 16 دونك الباقي هو 4. متفقين؟ يعني 20 كتساوي ليا 16 في واحد زائد 4. دونك نفس الطريقه غنشد بيان سور 20 اولا 16 هاد المره وغنقسمها على 4 دونك 16 مقسوم على 4 دونك بيان سور هي 4 دونك هنا تعطيني 16 دونك الباقي هو الصفر. دونك تو سامبلومون يعني هي 16 كتساوي ليا 4 في 4 زائد صفر. دونك اخر باقي غير منعدم هو 4 تو سامبلومون. هذا هو بي جي سي دي. متفقين؟ دونك بي جي سي دي راه هو 4 مباشره. بيان دونك نعطيكم شي مثال اللي بسات اللي غيكون شويه فيه الحساب اكثر. مسح صي دونك السؤال كذلك حدد البي جي سي دي ديال مثلا العدد 250 ومثلا 41 مثلا. اوكي حدد باستعمال بيان سور خوارزمية اقليد اولا قسمات المتتاليه بحال دونك غنشد 250 وغنقسمها على 41 دونك مثلا ندير 21 من الاحسن باسكو يعني 41 دغيا نخدمها دغيا دونك ندير 21 دونك 21 بيان سور هنا غناخد جوج ديال الاعداد يعني غنضرب هنا في واحد يعطيني 21 دونك الباقي غيعطيني 4 بيان سور غنهبط الصفر دونك غنضرب في 2 نو لانها 42 دونك غنضرب في واحد دونك غتعطيني 21 دونك شحال غتعطيني 19 بيان دونك يعني 250 غتعطيني 21 في 11 زائد 19. متفقين؟ دابا نفس الطريقه غنشد 21 وغنقسمو على 19 بيان سور فيه واحد دونك واحد 19 دونك الباقي غيعطيني هو 2 دونك يعني 21 كتساوي ليا 19. عقلوا ليا مزيان هادي حيت الفقره اللي غتجي من بعد ان شاء الله فيها يعني حل المعادله من بمجهولين. اوكي حل المعادله بمجهولين دونك كنستعملو بيان سور في السي بيان سور في الزد باردون كنحلو بيان سور معادله بمجهولين في السي او في الزد دونك نحل المعادله بمجهولين في الزد بيان سور كنستعمل هاد الطريقه ديال خوارزمية اقليد حيت ساهله بزاف. اوكي يعني 19 في واحد زائد 2 نفس الطريقه غندير 19 مقسوم على 2 دونك 19 مقسوم على 2 يعني غنضرب في 9 على ما كنعتقد دونك تعطيني هنا 18 دونك طرح غتعطيني هنا واحد بيان سور هنا بيان سور سي دونك هنا واحد دونك يعني 19 كتساوي ليا 2 في 9 زائد واحد. بيان دونك لاحظوا معايا ان فوا كتلقى واحد اعرف بان اللي غيجي من بعد غيكون صفر مباشره. علاش؟ حيت بيان سور الا قلت لك مثلا 2 شنو كتساوي 2 راه هي 2 في واحد زائد صفر. متفقين؟ مباشره حيت 2 الا قسمتها على واحد غتعطيني بيان سور الخارج واحد والباقي صفر دونك يعني مباشره دونك اخر باقي غير منعدم هو واحد يعني بي جي سي دي ديال 250 و 21 هو واحد. يعني هذه كتسمى اوليا فيما بينهما غنعطيها لكم من بعد هي الفقره اللي غتجي وقيله من بعد دونك هذه كتسمى يعني كنقول بان 21 و 250 اوليا فيما بينهما
بينهما ولا بينها، دونك بينهما، دونك نديرو بينهما. اوكي، يعني سون بروميي اونتر، سون بروميي اونتر، يعني بروميي اونتر يعني اوليا فيما بينهما، الجزء الاولى. هذه بيان سور خاصيه ولا تعريف اللي غيكون من بعد، متفقين؟ بارك علينا. صايي دونك دينا ماشي حاجه صعيبه، يعني كدير القسمه بالموجه التاليه، اخر باقي غير منعدم راه هو البي جي سي دي. بيان.